Alors, dans la formation ديالنا chapitre تاع les suites numériques نبداو suite arithmétique نشوفوا les astuces اللي كاينين فيها. Alors question داز في concours. Alors soit UN une suite arithmétique عطاونا U11 égale à moins 31 et U7 égale à moins 19. Alors la question c'est trouver U20. اول حاجه خص اللي عندك انت سكان فيزوال وتعرف اش من اوتي غادي تستعمل. حنا لي زوتي اللي عندك في الباك عندك هنا ديفينيسيون تاع سويت اريثميتيك UN plus 1 égale UN plus la raison. وعندك propriété terme général quel que soit n supérieur ou égal à p عندك UN هي UP premier terme plus n moins p fois r. مي فاش غتبي تستعمل هاد لي زوتي اللي شفتي في الباك اللي ترينيتي عليهم مزيان بيان سور وهضر حتى حدتي لانه بغيت تبدل طريقه الخدمه ما غاديش تنفعك هنايا سينو ماشي ما غاتنفعش تاخذ لك وقت كثير. الو هنا تيجيو لي زاستيوس رابيد ديالنا. هاد لي زاستيوس اصلا راه خارجين من لي بروبريتي تاع الكور. نورمالمون هنا باش تحسب U20 الاصل في الطريقه العاديه هو خص تكون عندك البروميير تيرم U20 بروميير تيرم ما عرفناش وخصك الغيزون R. الو شوف معايا كيفاش غادي نخدموا هادشي. الو هاد لي زاستيوس متى تينفعونا انت عقل عليها وقت ما شتي في الكيو سي ام عاطينك دي تيرم مباعدين تاع سويت اريثميتيك غنشوفوا لي زاستيوس تاع سويت جيومتريك تاعنا او تعطيك دي تيرم بعدين يطلبوا لك شي تيرم اخر تيبان لا علاقه معاهم. اول حاجه باش نلقاو لا ريزون ديال لا سويت ار دايره بحال لا بوند بحال لو طو دو فارياسيون. نورمالمون سويت اريثميتيك دايره بحال شي فونكسيون افين سي دلتا يو sur delta n c'est-à-dire الا عندي دو تيرم بعدين باش نلقى لا ريزون سي u n moins un sur les indices moins m moins n. Alors, pratiquement, on a, pour trouver la raison R, bien sûr, on a traîné à le calcul mental ou le brouillon R, باش ترفع داك l'effort initial. ما كاينش الكالكولاتريس مي هادشي خص تريني عليه. Donc R égale, normalement c'est U11 moins U7 sur 11 moins 7. C'est mieux de tirer هاد الحساب هذا mentalement. Alors, on a U11, c'est moins 31, moins U7, c'est moins 19 sur les indices 11 moins 7. Moins 31 moins c'est plus 19 égale moins 12. 11 moins 7, c'est 4, donc égal à moins 3. Donc la raison d'Yana, c'est moins 3. Voilà, qui on a pas qu'il y a U20. Alors la raison, normalement, la relation est U20 égale premier terme, plus n moins p fois la raison اللي ولات عندنا. هذه حنا جبناها. Alors deuxième astuce, اش تقول لنا؟ تقول لك الا بغيت تلقى شنو لا relation عندك واحد تيرم UN ولا كيما بغيت يكون وبغيت تلقى واحد بعيد عليه n plus k. دابا حنا اون شيرش نورمالمون اون شيرش U20 وعندنا دي تيرم اللي معروفين كاين U7 U11 خذ اللي بغيتي. لا ريلاسيون اش تقول لك اشنو الفرق بين اشنا هو عدد القفازات لي صو اللي عندنا من U باغ اكزومبل U11 حتى U20 عندك 9. الوغ شنو لا ريلاسيون اللي قلنا في لاسيوس الثانيه اللي انسبيري من البروبريتي ديال التيرم جينيرال هي UN plus K ايغال UN اللي غتكون عندك في ليكزارسيس وشحال تاع لي صو اللي عندك اللي هما هكا فوا لا ريزون R. Alors, UN plus K égale UN plus K fois R. جبناها من التيرم جينيرال بالديمونستراسيون ديالها. Alors, عندنا U20 هي علاش نقلبوا نورمالمون هي U11 بلس شحال الفرق بين 20 et 11 c'est 9 fois la raison c'est moins 3 او لا U20 راه عندي ديجا U7 والفرق بين 20 et 7 c'est plus 13 fois moins 3. Alors, U11 normalement c'est moins 31 moins 27 égale à moins 58. Le même à moins 58. Donc c'est C.